هلا، شلونكم؟ تعالوا اليوم نسوي أطيب وصفة حلى الخشخش، بس أطيب طريقة. يلا تعالوا خلينا نسويها. أول شي نجيب علبة قشطة كبيرة، إذا ما عندكم كبيرة جيبوا 2 صغار، وراح نخلي وياها نص علبة من الحليب المكثف المحلى وباكيت من الكريم كراميل، وبعدها راح نجيب باكيت كريم شانتيه لون أبيض النظرفين نخليهن يعني. احنا نخلي كوب كامل من الحليب يكون بارد، بس شنو نضيفه بالتدريج، يعني بالبداية نخلي نص كوب وشوية شوية نبدي نزيد الى ان نوصل للقوام المناسب. خلطتها بهذا الشكل الى ان وصلنا لهذا القوام وهذا الشكل. لازم تكون الكريمة هيك تصير ونبطل حليب، يعني ها هي يعني هو كوب كامل راح يصير هيك صار شكلها. هسه راح نجيب شعرية الباكستانية نكسرها كل زين ونخليها بتبسي الفرن على مود نشويها. نكسرها زين ونشويها، من تصير بهذا الشكل نطفي النار ونخليها تبرد. بعد ما خليتها تبرد خليتها بطاسة، وهسه راح نجيب كاسة بيها حليب وبسكت مملح. لازم يكون البسكت مملح مو حلو على مود نكسر الحلا. اول شي بالطاسة راح نخلي طبقة من الكريمة والبسكت نغمسه بالحليب ونخليه، ونرش طبقة من الخشخش على مود تصير هيك بيها قرقط، وراح نبدي نعيد الخطوات الى ان تخلص الكمية. وبآخر طبقة راح نزيد الخشخش على مود تبقى هيك تقرقط وطعمها كلش طيب، ونخليها تبرد تقريبا 3 ساعات او اقل كيفكم. هسه بديت اقطعها وياكم بعد ما بردت كلش زين، وراح اطلع لي قطعة في الماعون على مود اكلها. طبعا انا خربت الشكل بس ما يخالف، مسامحة هاي اني وهذا كان شكلها النهائي وكلش طيبة. كلش انصحكم تجربوها، وباي.